اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة حلو جدا ان شاء الله هيعجبكم. هنسمي الله ونشوف هنعمل ايه النهاردة. عملنا حبة رز بسمتي وكمان فراخ مشوية، بس الفراخ المشوية بتاعتنا بطريقة ظريفة ولطيفة وسهلة جدا جدا جدا. يلا نشوف هنعمل الوصفة بتاعتنا ازاي النهاردة، بس يا ريت ما تنسونيش لايك وشير وتعليق حلو منكم كده ليومياتي في المطبخ. عملنا حبة طحينة، وعايزة اقول لكم ان الطحينة دي اسهل منها مفيش، تعمل معاك كمية حلوة جدا وكمان لونها بيكون فاتح جدا زي ما انتم شايفين. يلا نسمي الله ونشوف الفراخ بتاعتنا علشان تطلع معانا حلوة وجميلة لازم نعمل فيها ايه. جبنا فرخة، اي بقى نوع فراخ عندك، ما تكونش فراخ بلدي، يعني لو فراخ بيضة، لو فراخ ساسو، لو فراخ اي نوع من الدواجن اللي هي بتستحمل درجة حرارة في الشوي، يعني ما بتنشفش منك. طبعا الفراخ البلدي بتنشف في الشوي يا جماعة، نصيحة مني ما تتشويش. تمام. جبنا الفراخ بتاعتنا قطعناها، واهم خطوة لازم تدقيها يا جماعة. تجيب الفرخة كده تقطعيها وتدقيها بأي حاجة عندك دي تقيلة. أنا دقيتها بحديدة الهون. طبعا في مدق بتاع لحمة أصلا بتجيبيه، بس أنا مكانش متوفر عندي فدقيتهم بحديدة الهون، وغسلتهم بقى كويس جدا وحطيتهم في محلول نقع. عبارة عن ايه؟ حطيتهم في حبة مية وحطيت عليهم ملح وخل، سبتهم زي نص ساعة كده في الملح والخل، وبعد كده رحت شطفتهم تاني على الحنفية. تمام يا ست الكل. ليه ملح وخل؟ هقولك انا ليه. الملح بيحوش الزفارة والخل برضو بيحوش الزفارة، بس الخل هنا كمان بيديها بيخليها طرية كده شوية. تمام. ونسيرة اللحمة بتكون دايبة. خلاص يا ست الكل، حطينا الفراخ وحطينا عليها الخل والملح وسيبناهم يتنقعوا شوية، وبعد كده رحنا شطفناهم تاني على الحنفية. هنجيب بقى الخلطة بتاعتنا: بصلاية، طماطماية، فصين توم، قرن فلفل قرنقوطي، لو عندك فلفل رومي من الأحمر حطي، ورق لوري، فلفل اسمر، ماجي، فصين حبهان. ورق اللوري يا جماعه برضو تحطوه معاهم. تمام. واهم حاجه في الوصفه بتاعتنا الزبادي، اهم حاجه في الوصفه بتاعتنا يا جماعه الزبادي. وحطيت معلقه كبيره من عسل النحل، ضربتهم كويس جدا في الخلاط وحطيتهم على الفراخ وسبتهم في التلاجة لمده 3 ساعات يتنقعوا كده ويتشربوا من الخلطه. هنا بنعمل حبه رز بسمتي كان نص كيلو. جبت ورق لوري و3 فصوص حبهان وبصلايه مفرومه، شوحتهم كويس جدا مع مكعب ماجي. تمام. عندك لومي حطي، عندك قرفه حطي، انا ما كانش اتوفر عندي غير دول حطيتهم. تمام يا ست الكل. الرز البسمتي طبعا الطريقه الصحيحه ليه ان هو بيتسلق يا جماعه وبيتصفى. احنا النهارده هنعمله بطريقه سهله جدا كده، معتاده، سهله وبسيطه، طعمها حلو. ومعروف عن الرز البسمتي يا جماعه انه بيعمل كميات كبيره جدا، وعايزه اقول لكم كمان طعمه رهيب، بيكون كمان ليه روايح كده مع طعم زي الاندومي. يعني الناس اللي بتحب الاندومي وبياكلوه بكميات كبيره، الرز البسمتي ده هيديكي ايحاء ان هو نفس طعم الاندومي ونفس اللون بتاع الاندومي. تمام. شوحناهم كده وحطينا معلقه كبيره من الكاري، وجبنا بقى الميه بتاعتنا، ولو عندك شوربه عادي مفيش مشاكل. غطيهم بقى بزياده، يعني انا هنا ما بحطش بقى كوبايه الرز عليها كوبايتين ميه، لا، انا بغسل الرز بتاعي من غير ما انقعه ولا اي حاجه. بحط بقى بزود مقدار الميه، يعني انا بزودها الفوق زي الرز العادي بس ازيد مرتين بقى. تمام. ما نكترش قوي كمان عشان ما يعجنش مننا، وبيطلع سهل جدا ومظبوط معاكي. جبنا الشوايه بتاعتنا، وانا هنا هشويهم على فرن اللي هي القالي بانبوبه. انت لو فرن بوتاجاز عادي هتحطهم على الشوايه بتاعت البوتاجاز. انا هنا فرنه بتاعتي اللي انتوا هتشوفوها دي، جبت صينيه مليتها ميه وحطيتها في الفرن، ورصيت الفراخ بتاعتي في الشوايه وحطيتهم في الفرن. ليه جبت الصينيه دي ومليتها ميه؟ هقول لكم ليه. لان التتبيله بتاعتي لو نزلت على الصاج هتحرق لي الصاج، والتتبيله هتتحرق، وكمان هتخلي الفراخ معايا هتحمر بسرعه ومش هتستوي وهتتحرق مني بسرعه. تمام.
فصينية المية دي اللي هي من تحت الشواية هتكون محافظة ان هي الفراخ بتاعتي تكون طرية جدا، وكمان مش هتتحرق. هنفضل بقى نقلب الشواية بتاعتنا كل ما نحس ان هي اخدت لون، ودي التتبيلة بتاعتنا هنفضل نزودها بقى كده احنا بنشوي. عايزة اقولك كل ما بتكتري وقت وتسيبيها في التتبيلة بتطلع معاكي خطيرة. هنا الرز بتاعنا كان استوى، وعايزة اقولكوا طلع بالواحدة لا معجن ولا اي حاجة، وطعمه حلو جدا. بصوا يا جماعة يعني تحفة. طبعا لو عندك بودرة زعفران وعايزة تعمليه فورماسيه، هخلي حباية حمراء وحباية صفرة براحتك. هنا كانت الفراخ بتاعتنا خلصت. جبنا بقى السجان بتاعتنا دي هناكله بقى على طريقة السنة زي الجماعة العرب السعوديين او الخلايجة بياكلوا الرز بايديهم. احنا حطيناه في الصواني زيهم، بس طبعا مش هناكله بايدينا، احترام لكل الثقافات طبعا. هناكله عادي بالمعلقة رصة الفراخ كده. كنت اتمنى ان يكون عندي خضرة، بس زي ما انتوا عارفين الخضرة غالية يا جماعة مكانتش متوفرة عندي للأمانة. فجبت طماطمايه على خيارة وعملت جرنش كده بسيط، ورصينا الفراخ بتاعتنا. يا رب فيديو النهاردة يكون خفيف على قلبكم. عايزة اقول لكم نصيحة مني، ان لما تعملي فراخ مشوية ما تعمليش طبيخ جنبها، اعملي رز وطحينة وسلطة وخلاص. بلاش تكلفة، وبلاش تعملي زحمة في الاكل. هو الرز مع الفراخ مع سلطة الطحينة والسلطة العادية. لو مش عايزة تعملي سلطة عادية اعملي سلطة الطحينة بس. مثلا لو عايزة تعملي سلطة وكاتشب. بس نصيحة مني هي سلطة الطحينة مع السلطة العادية خلاص. كده كانت الوصفة بتاعتنا. سيبكم في رعاية الله.